Okay، طبعا ضيف الليلة ضيف مختلف، ضيف طويل مبالغه، okay، مكسر الفيسبوك، مكسر اليوتيوب، okay. الضيف بتاعي ليه انا اتكلم عنه كثير، اتفضل سجاد احمد، okay، سجاد بحري. حبيبي. سجاد، okay. الله يعزك. حبيب قلبي، اطول ضيف يجيني في البرنامج ده، okay، العربية بتاعتي، okay. سجاد. حبيبي. مبسوط بك شديد، okay. وأنا ما عندك كمان. شعر اقول لك سريع، لكن ما حسرع شنو. المشكلة أنا وش السودانيين ده غاية يا اخوان، والله الحمد لله. اتفضل معايا الهامر بتاعتي. حبيبي. Okay، سجاد احمد. Okay، طبعا ضيفي شايفينه، الضيف الجميل، الضيف الطويل، طبعا سجاد احمد ده طلع يا اخواننا طوله 2 متر ونص، okay، مبالغه. لا حول ولا قوة الا بالله. سجاد احمد، okay، مبسوط جدا في برنامجي حبيبي يا الفلوكس واجن. حسن. Okay. حبيبي. رايك شنو في العربية بتاعتي دي؟ عربية رهيبة، يعني عربية من سنة تسكن زمن الطليان والجيش حفيان. طبعا التكييف فيها تكييف رباني، okay، التكييف فيها هواء الله، يعني ما عندي مكيفات لكن هواء الله الطبيعي، تكييف رباني، okay. طبعا العربية دي حتكون متحركة في خيالي وفي خيالك، okay. ايوه. عايز اعرف انت يا سجاد مسقط راسك وين؟ يعني اتولدت وين عشان نمشي الحتة اللي ولدوك فيها طوالي بالعربية دي، okay. لكن ما بتوصلني الحتة اللي ولدوني فيها. لا، بحري. بحري. مستشفى بحري. سر الهوى. وين بحري؟ في الدايات في بحري ولا وين؟ لا، في مستشفى بحري ذاتها. لا، انت في بحري اصلا، مولود في بحري، صح؟ آه، في بحري. حنمشي بحري، okay، نقطع كوبري الحديد مع بعض. سجاد، انت قريت الاساس وين؟ الاساس قريت في مرحلتين، يعني من اولى لرابعه قريت في مدرسه عثمان بن مظعون، ومن خامسة لثامنه قريت في الحرية، مدرسه الحرية. تاني عدت تامنه قريتها في مدرسه عدت الشعب. تامنه برضه انت؟ لا، عدتها مش لاني ما نجحت، لكن عدت عشان داير اجيب نسبه اعلى أكبر. من كده، مش؟ أعلى. مستواك كان كيف؟ كنت بتقعد في الكنبة اللي ورا ولا القدام؟ والله انا شاطر جدا، بيخطوني في الكنبة القدام، لكن ما قاعد احب الكنبة القدام لانه انا زول هزلي، احب الضحك بتحب والونسه. الهزل. بقعد ورا. انت من زمان وضيع عربية فولكس واجن مكنه ورا. Okay، يعني انت بتحب، يعني من زمان انت بتحب الهزار والضحك وكده. ايوه طبعا، انا لو ما بحب الهزار والضحك يا حسن ما كنت اجيب. Wow، فرفشه شديدة. ايوه طبعا، الدنيا حلوة ان شاء الله ما نموت. مبالغه طبعا. طيب، اللي اكتشفك منو كفنان كده، okay، ولا ما تقول لي في الدورة المدرسية ولا اجابات اللي بيجاوبوها الناس دي يعني؟ انا دي اجابات، اصلا انا ما قاعد اجاوب اجابات ناس، انا زول معروف، الشعب السوداني ده كله عارفني. كله عارفك، مش؟ اجاباتي واحدة، انا اكتشفت روحي بنفسي، انا اصلا من عيله فنية. انا والدتي كانت بتغني، لما انا غنيت واختي غنت وقالت ما ينفع احنا الثلاثة، وقفت خلت. Wow. لكن الحاجة اللي برزتني احتمال اكتشفني استاذ ربنا يرحمه في مدرسه الحرية، اسمه استاذ رافت، ده اللي اكتشفني في أستاذ الدورات رافت. المدرسية، يعني غنيت كم دوره مدرسيه ما شاء الله نجحنا المدرسة. Wow، يعني انت من بدري، انت من الاساس وكده بتغني يعني. ايوه، انا شهرتها 2005. 2005؟ ايوه، لما سجاد اتعرف 2005، انا غنيت 2003، انا Wow. غنيت عمري 8 سنين. انت من عمرك 8 سنين غنيت؟ آه. وغنيت شنو عمرك 8 سنين؟ ما أول ما أغنية في لبستنا حياتي جزمه غنيت. وشراب ولا غنيت؟ لا، غنيت يا بلاء، مما بديت بكبير، غنيت العيون السود وغنيت يا بلال تزورني. Wow، انت معناتها ماشي بالمقوله بتاعت انه اللي بيبتدي كبير بيفضل كبير. كبير. مش؟ الناس يا تجي سلام. تصرف، احنا لنا سنة تقريبا عمري الفني 20 سنة، الناس بتجي تصرف فيني، يا هم بتاعين الصرفه يصرفوا ويمشوا وانا قاعد. ثابت. انا ثابت. Okay، مبالغه مبالغه، ثابت. لكن يا سجاد، انت مشهور لك 20 سنة ولا مشهور مثلا لك 3 سنة 4 سنة كده من الفيديو بتاعك زمان ذاك، okay، بتاع الحقنة وكده؟ انا ولا معروف من زمان. 20 ده سنة؟ ممكن يكون هاي زاد امتدت شهرتي لخارج السودان. البرنامج يعني اللي الفيديو قبل ده 3 سنة. شهر، انت اصلا مشهور في السودان لكن الفيديو ده شهر. ايوه، انا مشهور محليا يعني. برا مشهور, السودان. مشهور في بلدي، ما بهمني اني اشتهر برا السودان. اشتهر عرفوني يعني، أو يعني عرفوني ناس بلدي، خلاص، ثاني ما ضروري برا. بتسوم يعني. طيب، انت يعني بتحب بلدك اكثر من اي بلد ثانية؟ طبعا اكيد، ما في زول ما بحب بلده. سوداني وطني شديد يا سجاد. اكيد طبعا. Wow، مبالغه طبعا، سجاد بيحب بلده شديد. Okay، طيب سجاد، انت رمضان نحن هسه في شهر فضيل، okay، بتصوموا كله ولا بتصوموا نصه؟ مع اني انا اول شيء انا انسان عندي التهاب في العصب، عندي معده، عندي قولون عصبي حاد. Wow. انا ممنوع بتذكرة عديل من دكتور انه ما اصوم، وبصوم رمضان كله. يا سلام، ربنا الحمد يقوي لله. ايمانك يا سجاد. Okay. الحمد لله. سجاد، التربية بتاعت حبوبات ولا امك وابوك؟ حبوبه. انا ما حبوب. ربتني امي، ربتني حبوبتي. حبوبتك. يعني دقه قديمه، وممكن تعرف الاغاني السودانية عادي، مش؟ طبعا. طيب، لو قلت لك قطع البحر، okay، بلا عظم ظهر، ده شنو يا سجاد؟ قطع البحر شنو؟ بلا عظم ظهر. الجبور جابر، زي ما قالت حبوبه. لا لا، ده ما حق حبوبه. الجبور جابر ده شنو؟ زول ده ولا شنو ده؟ هاي ده زول. ده زول، معناته عنده ظهر، معناته عنده بطن، اكيد ما حيقدر يقطع البحر بدون عظم ظهر، okay؟ ده فكر. طبعا. سجاد، فكر. ده تمساح طبعا. التمساح عنده ظهر، والمركب عنده ظهر، والزول بيركب المركب عنده ظهر. فكر. سمكة يعني مثلا. السمكة عندها بطن وعندها ظهر. وين؟ ما عندها ظهر يا حسن. كيف ما عندها ظهر؟ ما عندها سمكه. بتمشي كده عندها ظهر. ده الصوت يا سجاد، okay؟ لما تكورك لزول بهناك للضفة، بتكورك له وبيمشي الصوت بدون عظم ظهر، okay؟ سرح دقنك. لكن ما بيمشي في البحر. طيب، عتوتيوت الحرام ذبحته الليلة وبكره قام، ده شنو يا سجاد؟ اتوتوت الحرام ذبحته الليلة وبكره قام. بكره قام، ده شنو؟ طبعا امثال الحبوبات بتختلف يا حسن. طيب، انت دي ما مسألة الحبوبات بس. لا لا، بتختلف الحبوبات ذاته. في حبوبات بالمناسبة نص كم، مع كيف احترامي لك. نصكم يعني؟ نص كم يعني بيجيب لنا امثال كده، لكن في امثال يعني امثال حلوة. زي شنو مثلا؟ في امثال معروفة زي مثلا الله يرحمك يا حبوبه يا اخي، امثال كثيرة ما عاوز اجيبها okay، عشان طيب، ما اتذكرها عشان المشاهد نقلب الحلقة ما دي بكا. ينسى الكلام ده. طبعا لا، نحن في شهر فضيل، okay؟ الناس صايمه والناس طبعا الدنيا رمضان، okay؟ القطع العطوط الحرام ذبحته ليلة بكره قام، ده الصمغ يا سجاد، okay؟ لما تشيل الصمغه من الشجرة، بكره تيجي تلقاها ثاني قامت، okay؟ انت لو شلت فرشتي دي بتديك افكار مريحه بالمناسبة. صح. لكن سرح لك شنو يا سجاد؟ انت جايني كده، okay، بصراحتك دي، okay؟ خلاص، نعمل شنو؟ خدمنا ناخذ زمننا وزمن غيرنا. okay، طيب سجاد، ليه حيوان الحمار الوحشي ده، طبعا اسئلتي كلها ظريفة كده، okay؟ الحمار الوحش ليه ابيض واسود؟ ليه من الحيوانات القديمة؟ حمار الوحش ليه من الحيوانات القديمة؟ ليه ابيض واسود؟ لا، حمار الوحش ليه من الحيوانات القديمة؟ كيف يعني حمار الوحش ليه من الحيوانات القديمة؟ عشان لانه ابيض واسود. لا. انت عارف؟ طيب، القرد ده ليه هو اسرع حيوان في العالم؟ لانه القرد انسان. لا. واحسن لا. من الانسان. لا، لانه القرد مقتنع بالمقوله بتاعت انه القرد في عين امه غزال. سجاد، okay، اسئلتي كلها انت ما عرفتها. لا لا، لانه اسئلتك الصراحة يعني كده ما عارف اقول لك شو. طيب سجاد. احتمال انا عشان نحسان يا حسن. اي طبعا سجاد، يا اخواننا جايين من حفلة، okay، نحسان سهر لحد الساعة 7:30 صباحا، okay؟ سجاد، ليه ما شفناك في مسلسل تلفزيوني بس الان؟ نفسي. في رمضان ده في كمية من احمد الجقر ما اتصل عليك؟ والله العظيم احمد الجقر انا كنت بتكلم معه، كنت في الامارات، اتصلت له بالواتساب، قال لي يا سجاد لو لحقتنا، لانه احنا مشينا شوط كبير في المسلسل، لو لحقتنا بديك ضيف شرف. قلت له انا ضيف شرف ما داير. بطوله. دار بطوله. قلت له ضيف شرف ما داير. بعدين شنو، انا احتمال عشان بشاهد سينما مصرية وبشاهد يعني، طبعا المصريين معروفين في العالم، الاوائل في السينما. لا، ما في العالم. لا لا، في العالم. في العالم العربي، لكن ما في العالم لا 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 لا، في المكرمينهم قبل كده يعني مع اجانب. عمر الشريف ده تكرم مع ممثلين اجانب من عمر الشريف السينما لانه المصرية. ممثل، okay، مسلسلات وافلام عالمية. المهم يعني واقع لي الفهم. بعرف عندي يعني بعرف اتعامل مع الكاميرا. وبعرف يعني عندي هواية التمثيل جواي عندي. يعني ممكن هسه انت مش حسن تسريح الظريف ده، انا ممكن اضحكك لما تحبي. طيب خلاص، ضحكني وضحك الناس الصايمين. لا، هسه ما عندي مزاج. ما عندك مزاج؟ لانه تعبان. اتحرك بالعربية عشان اجيك مزاج ولا ما شنو؟ انت طيب، قبل كده ما قلت انت مثلت او طلبوا منك تمثل في مسلسل مصري. حصلت. وقلت ما داير تمثل مع السودانيين، وجاك ممثل مسلسل مصري، ليه ما شفناك؟ ادوني 10,000 مصري. ده منو قال لك انا طلبك؟ اختلافي مع، خليني من الطلب منه. اختلافي مع الزول الاصلي. كده بيني وبينك، وريني طلبك منو؟ سعيد حامد ولا منو طلبك برا؟ لا لا لا. اشرف عبد الباقي؟ محمد هنيدي؟ لا لا لا. يبقى كده احمد حلمي. عن طريق اخو الدور ده يعني عن طريق ود ستون رحمه الله عليه. يعني عن طريقهم هم. فهمت علي؟ هي علاقتها الله يرحمها كانت حلوة مع الناس ديل كلهم وكده، وطبعا انا شهرتي بعد البي بي سي امتدت، يعني بقوا. بقوا بيعرفوني، العالم كله بقى بيعرف حاجة اسمها سجاز، فهمت علي؟ فحصلت حاجات كثيرة. قال لي بنديك 10,000. 10,000، انا قاعد يعني نايم في شقتي في مصر، من زول بيرسلها لي في بنك. يعني طيب انت ليه رفضت عشان 10,000؟ انت ما تقدم فن، okay، الفن وبعدها اظهر تمثيلك. شوف. okay. يا حسن، دار اديك حاجه، انا انسان حقيقي جدا. خليني من فن، كل السي حاصل ده كله ما في حاجة اسمها فن. انا يعني لو تغني. قاعد اقول للناس كده، يعني من يجوني الشباب اللي ادابهم بادين، يا سجاد انت زول قديم وسمعنا بك بتقف مع الناس كده، قف معانا. قاعد اقول لهم البسوا بدله وغنوا، لانه ما في غناء. يعني ما الناس انت تكون قصدك واضحة. في السودان الفنان ده، okay، بالبدل وبعض التشيكسي، okay. زمان احتمال انت توافقني الراي. زمن ناس زيدان ابراهيم، انا لما باريت ناس زيدان ابراهيم ديل، فهمت علي؟ باريت زيدان إبراهيم. اي الحمد لله، انا وزيدان ابراهيم متين اشتغلنا باريت في زيدان الابيض. إبراهيم؟ كيف بيتين باريت زيدان ابراهيم ده؟ ساكن وين؟ جنب اهلي في الشقله بيته، وبيته الام المربيه في العباسية. علاقتي معه كده حلو. يعني سافرنا زيدان ده قبل ما يرقد المستشفى، قبل ما يسافر القاهره. فهمت علي؟ احنا كنا شغالين في الابيض الوقت ده عيال، لكن ماشي يعني. سافرنا بباص واحد، باص طلعت كامل. معاه في stage واحد وغنيت مع زيدان؟ غنيت، انا شلت معه. دي معلومة جميلة جدا، انا اول مرة أعرف. فهمت علي؟ يعني سجاد زمان غنى مع زيدان، okay. يعني زمان فنانين زمان ما كانوا بيعاينوا لللبس، بتلقى لابسين الكاروهات داك وشاكينه. ايوه، الشعر. والشعر okay. ناكشينه. زمان كان في قيمة فنيه، الناس بتقيم الفن. هسي حاليا ما عارف ذاته، ما عارفه من الجيل اللسي ولا ما عارف الشعب، الناس دي اللي حصلت لهم شنو، بيقوا شوف فنان خلاص لبس بدله جاب لي بنتين حلوات. وكرافت، اي، ولبس كرافته وكبله group بتاع بنات. عده، لا، group عده وراه شالته، وخلاص كده بقى فنان. ده في السودان كده بقى هسي الفن. بقى ما في دعم اصوات، احنا مش مشهورين. في اصوات اجمل من اصواتنا يا حسن. مظلومة اعلاميا. مظلومه. انا اللي قدامك سجاد ده لو ما شفيت ما بقعد 20 سنه، يجي مرة فيني 90,000 نفر يصرفوا وانا قاعد. صابيه. يجي غيره وانا قاعد. أنت لا. قاعد. الا الله ده يشيل روحي. حتكون قاعد يا سيدي. ايوه، قاعد. wow، يعني الفن في السودان بقى بدله زي ما قال. أي. okay. بقى بدلة. سجاد، okay. طيب ليه طيب الشباب الصوتهم حلو ديل مثلا ما يلقوا مساحتهم وكده، ولا الاعلام ليه ما يقف معاهم؟ لانهم مساكين، بعدين الاعلام زولي وزولك. ناسات برضه. انا اللي قدامك ده احكي لك موقف، احتمال اول لقاء اقول فيه الكلام ده. يا سلام، ده حصري طبعا في الفلوكس واجن. ايوه، ده حصري عندك. okay. يعني في لقاءات تلفزيونية انا ما قلت الكلام ده. كده نسمعه. انا سجاد اللي قدامك قبل يوم اتحاربت في التلفزيون ده، ما كانوا دايرين نخشه، وفنانين لمساميم محرشين اللي بيحرشوا المعدين. ديل من يا سجاد ديل الفنان؟ وبحرشوا، لا لا لا، ما بجيب اسامي نهائي، انا اسامي دي ما بجيبها. الدنيا رمضان، okay، كيف؟ ما بخاف اجيب لي اسم الناس تشتهر زياده. wow. انا ما بشهر زول على انت حسابي. ما قلت ناس كبار يكون اصلا. آه لا، ما برضو خلاص احنا اصغر، لكن okay. نحن لسه العمر قدامنا، هم خلاص bye ولوا. bye. Bye bye. يعني تحاربت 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 وخشيت بشفتنتي وغصبا عن عين اي زول، خشيت ببطاقتي، البطاقة الزمان المكتوب فيها ورا يسمح له دخول كافة الأجهزة الإعلامية. دي جاية من مصنفات وجاية من مجلس المهن الموسيقية. Wow. الأعلى، يعلى ولا يعلى عليه. بطاقتي ما دي فيها الدكتور والفنان واستاذنا عبد القادر سالم وعلي مهدي. يا سلام. انا يا من سلام. الدفعة الاوائل اللي صنفت اصواته في مجلس المهن لما تاسس 2010. طبعا اتاسس 2010، ايوه. انا الدفعة الاولى. يعني من حقي لما مشيت للناس ديل في مجلس المهن حتى لما اجازوا صوتك. ايوه، لما وكنت جبت وصلت. الاسطوانه، مش تتذكر كان خمسه، بيقول لك جيب الأسطوانة. خمسة اغاني في اسطوانه. ايوه. لكن بيختبروك بعد ما تجيب الاسطوانه، بيقول لك غني مع الاسطوانه. لازم انا تغني. قالوا لي لا، قالوا لي انت معروف يا سجاد واحنا سامعين صوتك واحنا بنعرف الاصوات، بس لو سمحت. الوقت داك انا كنت بغني شنو؟ غنى الهشتك بشتك داك، ما كان السودان كله بغني كده. اي غنى الضربات. قالوا لي يا سجاد بس توعدنا بحاجه، انك تغني غنى جميل، احنا بطاقتنا انت بتستاهلها كصوت، صوتك جميل، ادائك لكن جميل. خلينا من الغنى بتاع الضربات وكده، غني لك غنى okay بتاع حغيب وحاجه زي لا لا، الغنى اللي بتقول فيه دول داير اسكر في خشمي، ما بينفع معي اصلا. ما بيجي معك، okay. فهمت علي؟ انا اسي حاليا حفلاتي وبربطوني طبقات معينه، انا زول بغني اسي حماس بحت. يعني احتمال نهاية الحفلة اغني لك تمتمين ولا ثلاثة تمتمات. حماس ثقيل يعني. آه، كله okay. سيره. يا سلام، الحلقة ذاتها حماس، okay. سجاد، فنان في السودان الاول منو في بالك؟ ما في اول. ما في؟ ما في اول. ولا من الجيل الزمان ولا من جيل هسي؟ ما في اول. في نهاية السودان في ده جيل السودان في جيل ده الزمان ما في. السودان ده فيه كم نسمه؟ فيه 43 مليون. 43 مليون. ال 43 مليون دي بتتقسم يا اخي، قسمها 500 500. ما مليون مليون، قسمها 500 500. اي فنان عنده جماهيريته، او اي فنان عنده مطبلين بتاعينه، طبالين يعني. يعني ما مقتنع باي فنان انت في بلغه السودان؟ الشارع. اللي مش ما مقتنع، بالعكس والله لهم الاحترام، لكن ما في اول. ما في اول. كلمة اول دي ما في. في اي فنان له جمهوره. ما زي مصر number 1 وكده وبتاع، عندنا ما كلنا في واحد. number 1، ما في حاجة اسمها number 1. دي محمد رمضان ما غناها ساي، بس كانت غنية يعني كتبها له زول وغناها، يعني ما لما قصده سيدو حاجه. قال انا number 1 وانا في اي حاجة 1 وكده. ما في 1. ما في 1، في عمالقة أكبر يعني منه. هسه حاليا في السودان ما عندك فنان number 1؟ ما في number 1. لا حسب في تسريحة. الشباب ولا في الجيل اللي زمان. ما في number 1. في اي فنان عنده جماهيريته، واي فنان عنده الزول اللي بيسمع له. مبالغه. وفي البس بدله. بس يا اخوانا دي معلومة جديده. لا، ما في البس حاجة. بدله دي. دي بس معلومة جديده. okay، طبعا الناس تكلمنا. تعرفها. طيب الممثلين، طيب number 1 منو؟ طبعا غيري. number 1 منو؟ انت ما ممثل، انت شخصية حلوه. كيف شخصية حلوة؟ شخصية عامة حلوه. يعني احسن تسريح، انا ما كيف زول مثلاً واضح. عندي مسلسل ود المك، ما شايفني شخصية ممثل شخصية حلوة وكده، وانا عندي اعمال كثير بس انا ما حسب. اديك حاجه، يعني مع احترامي للناس نفس كلها والله السلام، العظيم. نفس السلام. والله احتمال انا اكثر مسلسل شاهدت فيها حلقات مسلسل اخونا احمد الجقر. سكة ضياع. سكة ضياع جذبتني في حاجات حاصله، يعني عشان كده اتجذبتها. لكن انا اخر مسلسل حضرتها في حياتي وبعتبر انه يعني مع احترامي للناس كلها بعتبر انه التمثيل هنا وقف خلاص. عندك اقمار الضواحي. اقمار الضواحي طبعا. وعندك الدهبايه، عندك دكين. طبعا. دي أكتر مسلسلات. المسلسلات دي طبعا كلها كانت جميلة جدا. اخر مسلسل اقمار الضواحي كان ضبة وكرناف. 2004. طبعا فعلا اي ما تاني الانتاج بتاع الدراما وقف في السودان من 2004، تاني اللي جاء 2010 وكده الناس اتجهت للدراما المصرية okay والسوريه وكده. لكن زعلتني انه انا ما ممثل دي. okay انا ممثل وعندي اعمال كثيرة سجلت، حركتني، لكن كلامنا كثير سجلت. okay انت عشان الحماس ما ينزل بتاع الحلقة دي، okay ادينا اغنية كده حماس. okay عارفك نحسان وصاحي من نوسي، لكن حاسرحك بالفرشه دي، ادينا حاجة حماس. انا صوتي منتهي لكن يا حسن. لازم ما ينتهي ويتغني لنا حاجة حماس عشان خلاص انا اديك رمية كده من حماس لانه ما قادر. okay. طيب. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل، أقول ركزوا يتواسوا، دق الصوت هدي الناس. ابشر. ومنه لا كله لبقى سودانية في راسه. يا سلام يا سلام. okay فعلا حماس. okay سجاد number 1. okay حماس. okay. لا لا، انا ما number 1. number 1 هنا في العربية بتاعتك. ممكن ما في number 1. طيب يلا انت زول فنان لازم يكون عندك تركيز. okay دايرك تقول لي اختبار السرعه. okay تقول لي شعر سحر خشن 10 مرات بسرعه، نشوفك. كل الناس فشلوا. شنو كده؟ قولها. شعر سحر خشن 10 مرات بسرعه. شعر سحر خشن سحر شعر سحر خشن شعر سحر خشن. ما سعر، شعر. شعر سحر خشن شعر سحر خشن. كده انا حانوم العربية حدوم شعر سحر خشن. سعر شعر ما بقدر زي سجاد برضه فشل في اختبار السرعة. okay سجاد ضيف جميل، ضيف لطيف. okay مبالغه. امسك الفرشة يا سجاد سرح لي. okay دي كان حلقتي مع سجاد. okay رايكم شنو؟ يلا سجاد قول الناس bye bye. okay. bye. bye.